هيا يا أطفال هيا نمتعكم بحصتنا. مرحبا يا أطفال، حصتكم مع عمو يزيد راح تتطرق إلى موضوع مهم جدا هذا الأسبوع، هو موضوع ذكرى اندلاع الثورة المجيدة لأول نوفمبر. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة. اليوم جيت نحكيكم على حياة الشهيد بن عامر محمد الطويل. عمو يزيد، عمو يزيد لكم أغنية نقول فيها جدي لو تحكي جدي عن أرض المليون. جدي لو تحكي جدي عن أرض المليون، عن اللي ماتوا على أرضي ما ننساهم مهما يكون. بنتي يا مهما تعدي أكتر من مليون، اللي ماتوا على أرضي يرحم يرحم رب الكون. وحبيتونا نقراو الرسائل نتاعكم، ما عليكم إلا تروحوا لموقع الانترنت عمويزيد.com، تضغطوا على زرار ملاحظات وآراء، تبعتونا الرسالة نتاعكم ونقراوها لهنايا. تستنونا في الأسبوع المقبل، نفس القناة نفس التوقيت. سلام يا أطفال، نحبكم. آخر رسالة سبعنا، واجب نضحي ونموت، واجب نضحي ونموت، تعيش بلادي فرحانة، وعدو ربي يموت يموت، وعدو ربي يموت يموت. عيد ميلادك أحلى عيد. تحب تحتفل بعيد ميلادك في حصة عمو يزيد؟ إذا أجمع 5 قسيمات من علب حليب رامي، ضعها في ظرف وارسلها على العنوان التالي. أجمل هدايا يهدولو، هيا نصفق ونغنيلو، تعالوا هلموا إلينا انضموا مع عمو يزيد.